سلام مرة أخرى. هذه تكملة الفيديو الأولاني. في الفيديو الأولاني كنت في كنشرح كيفاش غادي تبدا يعني لو بروغرام لو بلي سامبل بجافا. شنو كان عندي نقص هي هاد لا ميثود هادي، الميثود مين. هاد لا ميثود مين كانت ضرورية في أي بروغرام كتبدا به بجافا. إذا خصك تعمل هاد لا ديفينيسيون ديال هاد لا ميثود، من بعد عاد تزيد هاد السيستم اوت برينت لاين سالي تو الموند. دونك الا مشينا و اي ران ذا بروغرام دابا غادي نشوفوا بان فعلا كتعطيني سالي تو الموند. يا اذا باش ندوزو من بعد ديك الاربعه ديال العناصر اللي تكلمت عليها البارح. نعطيو مثال الاولاني. الا بغيت بحال دابا مثلا شي واحد غادي يسولني ويقول لي واش يمكن لي ترسم هاد الشكل الجيومتريك، وهذا كمثال، ولكن هذه تقدر تكون ان سيميلاسيون ديال مثلا ان باغي اللي هو يتراسي لك في اللوح، او لا مثلا شي حاجه كتقطع، او شي ما نعرف شي فيكول اللي غادي يمشي وغادي يدوز على على واحد الباث. اذا كيفاش يمكننا نتوصلوا نديرو حنا هاد الشيب. كما تكلمت البارح كاين ديك اربعه العناصر. اول حاجه نقدروا نلاحظوا هنايا هو نقدروا نديروا هو واش كنلاحظوا كاينه ان باترن هنايا. فعلا كاينه ان باترن كنشوفوا. مثلا هاد الشكل هذا يمكننا نوصلوا نديروه الا مشينا شبرنا واحد الشكل اللي هو بسيط، هو لو كاري، وبقينا كنرسموه، ومن بعد نعملوا له واحد بوتيت روتاسيون، نبدلوا له اللون ديالو ونرسموه مرة أخرى، وهو كذلك كنمشيو واحد العدد ديال المرات. هذا إذا أول حاجة هو باترن ريكوجنيشن. احنا بليز او موان عرفنا بأن كاين ان باترن هنايا، إلا مشينا تعرفنا الباترن كتسهل علينا القضية. ديكومبوزيسيون هذيك العنصر الثاني. هنا إلا شفنا ان اوبجي كومبلكس، ولكن نعملوا له ديكومبوزيسيون ديالو غنجبرو يعني اونفان سا كونسيست كو سي ان كاري كتعاود ترسمو واحد العدد المرات باش كتعطيك هاد الشيب هادي. من بعد عندنا دونك كاينه باترن ريكوجنيشن، ديكومبوزيشن، لابستراكسيون. بعد نعاود نوريها كيفاش يمكننا نديرو لابستراكسيون في الكود ديالنا. يعني ملي غنكونوا كنرسموا لو كاري ما نبقاوش نعاودوا الرسم ديال الكاري، يعني كل مره كنعطيو لا ديفينيسيون ديالو، يمكن نسميو ديك لا بروسيدور نعطيوها واحد الاسم ونبقاو نعاودو غير ديك الاسم هذاك. هذه هي لابستراكسيون. وفي الاخر عندنا الالغوريثم كنظن انا في هذه الحاله هذه هو ضروري، ولكن الالغوريثم هو اول حاجه خصني نفكر، خصني نرسم اول حاجه كيفاش نرسم ان كاري، وبعد عادي نعاود نخلق واحد لا ميثود واحده اخرى اللي غادي ترسم الكاري واحد العدد ديال المرات. هذا هو دابا اللي في الراس ديالي بليز او موان الالغوريثم اللي كاينه. دونك كومون بو فير سا. كاين واحد البروغرام كنستعملوه وهذا يمكن لك تستعمل انذر بروغرام. حق هذا يعني معمول للتلاميذ اللي هما الناس اللي يعني الناس اللي عاد كيبداو في لا بروغراماسيون. وعلاش معمول للاطفال؟ لان ما يحتاجوش يكتبوا الكود بحال مثلا يمكننا نوصلوا نديروا نفس الشيء يعني الى كتبنا الكود حق بالنسبه للاطفال اللي عاد كيتعلموا نسهلوا عليهم القضيه. شنو كنحاولوا عاد يكتبوه بهاد لي بلوك هادو. اوكي. اذا اول حاجه مثلا شنو خصني ندير؟ خصني واحد الحاجه اللي كترسم في السكرين. هنا الا مشينا للديزاين كاينه واحد بزاف ديال لي زوبجي، ولكن معروفه كاينه هنا واحد الاوبجي اللي هي مناسبه لهاد لاطاش هادي، هي لا طورتي. ها هي كاين هنايا. هنا ملي كاين تقدر تزيد واحد العدد غير محدود ديال لي طورتي، ولكن هنا زيدت يلاه وحده،
وهنا ملي كتكليكي كتشوف هنايا راه عندنا لي بروبرتي ديالها بحال فيها عندها التايب ديالها هو لو تيب هي سي اون تورتو، عندها الاسم ديالها هنا يمكن الاسم تبدلو اوكي ماي تورتو، انا بدلت لها الاسم ديالها. من بعد كيعطينا هنايا لي كوردوني اكس ايغريك. شوف الا مشيت تحركت لا طورتي شوف كيفاش لي كوردوني كيتبدلوا. اوكي غنردها مثلا في الوسط ديال السكرين. من بعد عندك لوريونتاسيون ديالها، تقدر تبدل لها لوريونتاسيون ديالها، عندها لونغل، عندها سكيل هذا هو باش تقدر تكبرها ولا تصغرها. ها هو الا مشيت ها هي كتكبر ونصغرها باش يبان لنا الرسم واضح. غنزيدها واحد شويه هنايا. اوكي وفي الاخير يمكن تبدل يعني الشكل ديالها. الا مشيتي تكليكيتي هنا كيطلعوا لك بزاف ديال الاشكال. المهم هذا ماشي مهم. في الاخير عندنا هنايا واش هاد لا طوقتي ديالنا غتكون كتبان في الاول او لا ما كتبانش. هنا يمكننا من بعد نوصلوا نستعملوا هاد الشو ان هيرن. في هاد الحاله هادي مثلا هي لا طوقتي عندنا. هاد لا طوقتي سي ان اوبجي، انا وريتكم لي بروبرتي ديالو. هاد لا طوقتي elle obéit à certaines commandes. هما لي كوموند هنايا. دونك كومون بو فيغ، اول حاجه نقدر نقول مثلا نعشبر لا طوقتي هنا. ملي تحطها في الموطع ديال السكريبت هنا كيطلعوا لك بزاف ديال لي زوبسيون. اول حاجه اللي نقدروا نديرو هو نقولوا مثلا لا طوقتي دو بوجي فورورد، يعني مشيت لقدام واحد العدد ديال لي با. غنعملوا 5 با 5 با. دونك وهنايا من عاد بعدين نعمل البروغرام يخدم نشوفوا شنو يوقع. هكا فوالا. دونك on voit notre tortue qui va bouger 5 pas. غنوقف البروغرام نشوف هنايا لا طورتي ديالنا فين هي رجعت موطعتها دابا. ولكن لاحظنا بان لا طورتي هي تحركت 5 ديال لي با بحق ما خلاتش لي تراس. هنايا هاد لا طورتي عاوتاني عندها واحد لا بروبريتي اولا كتقدر توبين واحد الكوموند. هنا كنقول له مثلا لا طورتي قبل ما تتحرك نقول له لا بان داون. بان داون هنا الا تخيلنا بحال لا طورتي عندها واحد ستيلو. اوكي تقدر تحطو في الارض اولا تهزو. الا حطاتو في الارض غادي هي ملي غتكون كتحرك غتخلي لي تراس. هذا هو اذا حنا دابا قلنا بان داون يمكننا هذا البان داون البان حتى هو نغيروا له اللون ديالو اولا نخليوه دابا في هذه الساعه دي. اذا نشوفوا شنو هنا يوقع. فوالا هنا نفس الشيء وقع ولكن دابا خلينا لي تراس. لا طورتي خلات لا تراس ديالها هنايا. الا بدينا كنشوفوا العلاقه ديالها مع لوبجي الاولاني راه حنا شفنا بان ديجا اون تراسي ان كوتي ديال ديك لو كاري اللي خصنا. دابا الا فكرنا مزيان غادي نشوفوا بان لا طورتي الا شبرنا وقلنا لا ودي مشي اون افون 5 با ولكن تورن 90 دوغري. فوالا هنا يمكن ما تبانش دابا مزيان ولكن حنا غادي نشوفوا. اوكي غنعاودو عاوتاني نشوفوا فوالا حنا كنشوفوها هي مشات 5 با اون افون بعد اتورني 90 دوغري. دابا الا فكرنا مزيان الا عاودنا دابا هادشي هذا كامل عاودناه 4 ديال المرات غادي نوصلوا نديرو الكاري ديالنا الاولاني. فحق هنا معنا واش غادي نعاودو عاوتاني هاد لي كوموند كاملين. هاد الجوج هادو غنعاودوهم خصنا نعاودوهم 4 المرات. اذا يمكن نوصل من هاد لو كاري اللي خصني هو كيخصني عاوتاني نعاود هاد الجوج هنايا. ها دوزيام كوتي تروازيام كوتي كاتريام كوتي ولكن هذا بزاف. دابا هنا فين غتجي القضيه ديال لابستراكسيون اللي قلنا في ديك لي 4 اليمون ديال كومبيوتيشنال ثينكين. هو غادي نخلق دابا واحد لا ميثود ولا واحد لا فونكسيون اللي غنسميها ديسين ان كاري. حق قبل من هذاك نشبرو حنايا
ويمكننا نعاودو لهاد لا بروسيدور اللي عملنا دابا نعاودوها 4 المرات كوم سا. اذا عندنا ريبيت 4 تايمز. حق هادو دابا خصنا ننقلهم هنايا داخل هنا. فوالا فوالا كوم سا. دونك ici هنايا شنو قلنا؟ on va répéter 4 fois هاد لا بروسيدور هادي move forward 5 steps ومن بعد turn 90 degrees. هنا الا شفنا مزيان فعلا غيخرجنا واحد الكاري، لان غيتعاود ديك هاد جوج لي كوموند اللي عملنا عاودناهم نعاودوهم 4 المرات نشوفوا لو ريزولتا. بيان فوالا هنايا اون ا ديسيني نوتر كاري مزيان. شنو باقي من بعد؟ خصنا دابا نوليو نعاودو نديسينيو مرة أخرى هذاك الكاري. حق خصنا نبدلو له اللون ديالو، و ثانيا خصنا نعملو واحد لا بوتيت روتاسيون ديال لا تورتي من دوز ديسيني لو دوزيام كاري. دونك بوغ سولا اول حاجه هنايا هادي اذا لابستراكسيون اللي قلت قبيله هو يمكننا نسميو حنا هاد لا بروسيدور دابا ديال لو كاري. نعملو واحد لا ديفينيسيون ديال computer a little bit slow. Okay, we don't want to change variable, I want to create variable. Okay, off we go. Voilà, create variable. هنا دونك هذه غتكون une fonction، وهنا غادي نسميوها dessin square مثلا. يا dessin square. وهنا في هاد الحالة هادي غنشبرو هنا وغندروبيو هنايا. فوالا دابا هنايا عندنا on a créé une nouvelle fonction qui s'appelle dessin square، وهاد لا فونكسيون اللي تعملنا هي اللي غترسمنا هاد لو كاري. حق دابا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نعيطو لهاد لا فونكسيون باش تعمل اللي خصها تعمل. اذا dessin square كول. اذا هنايا غادي نحصلوا على نفس لو ريزولتا، غير هنايا عملنا واحد لابستراكسيون. دابا الا شفتوا دابا اللي مطلوب منا نقدروا نعملوا غير هاد لا كوموند هادي غادي نوصلوا الحاجه اللي الهدف. حنا نعملوا ران ونشوفوا. الوغ فو فوايي بان هنايا on a dessiné notre carré بنفس يعني نفس الشكل، ولكن عملنا un petit peu d'abstraction parce qu'on a défini une fonction. Bien. D'abord, je vais introduire une nouvelle fonction, une nouvelle définition. On a une autre fonction. Deuxième niveau d'abstraction. La fonction هي اللي غادي تكون غترسمنا ديك الشيب كامل. اذا نقولوا له ديسين فلاور، يعني بحال الفلور. اوكي رايت. اذا هنايا في هاد ديسين فلاور شنو نقدروا نعملو؟ غادي نقولوا غنعيطوا نطلبوا من لا تورتو تاخذ واحد اللون set pen color، ولكن كل مره هنا عندك الاختيار يا اما تختار واحد اللون يعني من انت بيدك تعملو، او لا حنا نسولو الكمبيوتر ياخذ واحد اللون راندوملي يعني aléatoirement comme ça. donc random color. voilà. حق قبل ما هذا خصنا نعملو واحد لا ريبيتيسيون. هنايا الا عملنا لا روتاسيون عندنا كامله 360 دوغري، هنا غادي يمكن لي نطلب نعاود غير 36 فوا 36 فوا. هنايا ملي غادي نعملو نشبرو لا تورتي نقولو لا خذ واحد اللون اللي aléatoirement. غادي نشدو هاد لا بروسيدور فوالا. الوغ
set بنكالا راندوم. من بعد غادي نشبرو حنايا غادي نعملو واحد الكول لا فونكسيون ديالنا. دونك change variable voilà ici comme ça. Allez, DC square. Voilà. Donc 36 fois de répétition. La tortue va prendre une couleur aléatoire. Elle va dessiner un carré. Et ici, parce qu'on a répété 36 fois, on va demander à la tortue de tourner 10 degrés. 10 degrés comme ça. Right? Et finalement, d'abord, هنايا عملنا لا ديفينيسيون. باقي لنا دابا خصنا نعيطو لهاد لا فونكسيون هادي which is هي ديسين فلاور. اوكي غندروبي هنايا و ديسين فلاور كول. اوكي ناو دابا غنشوفو شنو غادي يكون عندنا ك ريزولتا. دونك ici هنايا الى شفتو راه عملنا ابستراكسيون اون فونكسيون الاولانيه اللي on a caché la complexité هنا لان في هذه راه هي الكول ديالها ولا غير هنايا هاي ديسين سكوير ما حتاش نعاودو هادشي هذا كامل. ثانيا عملنا ان دوزيام نيفو دابستراكسيون هو هذا ديسين فلاور. علاش ابستراكسيون؟ لان شوف هنايا يلا اون ابلي هاد لا فونكسيون ديسين فلاور وهي اللي غتقوم بهاد العمليه هذه. بمعنى مره واحده اخرى الا جا شي واحد بغى يديسيني الفلاور ما عليه غير يستعمل هاد la fonctionnalise. Bon, on va voir le résultat. Et voilà, on va voir ici que à chaque fois, le carré est dessiné, puis la tortue prend une couleur aléatoire et la procédure va se répéter 36 fois. Voilà. Et à chaque fois, la tortue tourne 10 degrés et finalement on va finir avec le shape يعني la forme اللي وريت في الاول. اذا هذا كامل غير اكزامبل ديال حاولت نبين ديك لي 4 كومبوزون ديال كومبيتيشنال ثينكين. هادشي دابا بحال دابا يمكن اللي شي واحد يقول اوكي هذا دابا هذا غير راسم كدير هنايا وهذا، ولكن هذه فعلا تقدر تكون سيت سيميلاسيون. الا كان واحد الفيزيكال سيستم بحال قلت مثلا شي ماكينه كتقطع اللوح ولا كتنقى شي حاجه وكتكون اوتوماتيزي، يعني ها هو عندنا هنا واحد الديزاين اللي عملنا يمكن يتطبق. يمكن هنا كنطبقوا هنايا اون سكرين، ولكن يمكن من بعد كترونسبورتي هاد الكود هذا تستعملوه في حاجه اخرى. اذا هادشي هذا كان غير جاست ان اكزامبل كومون ديك لي 4 اليمون بينتهم ديال كومبيوتيشنال ثينكين بينتهم في هاد المثال بسيط هنايا. وشكرا.